المرحلة الثانية من طبخ مخلل الكرز بدنا نخزن الشمس في قلب الكرز. بما انه موسم كرز الوشنة طالع معنا فبدنا نستفيد منه لأبعد حد. يعني عملنا لكم لحم بكرز وطالعنا منه شراب الوشنة، بس هلا بدي اعملكم مربى الكرز بكرز الوشنة حصرا. طبعا في اكثر من طريقة على الانترنت وفي كتير ناس عاملته بطريقة صحيحة وحلوة وبسيطة، بس اليوم حبيت اقدم لكم اياه بطريقتي. في عندي هون تقريبا كيلوين كرز وشنة. هذا الكرز الوشنة اللي فيه طعمة حامضة. الكرز العادي ما بيصير دائما دوم بالكل لأني هداك بس للأكل والضيافة، فيفضل تستخدموا كرز الوشنة. بتركيا موفر، الكيلو تبعه ب20 ليرة هالسنة هاي. شو راح نسوي بالمرحلة الأولى يا حبايب؟ لازم نطالع حبة العجوة من قلب الكرز. في عندي هي تبعية المي، كباسة المي بيطلع منها مي، في عندي هاي كتير ظريفة، فقلت بدي طالع منها، بدي طالع فيها حبات الكرز اللي هي العجوة. شوفوا معي كيف بهالطريقة هاي. بنسمي بسم الله ونضغطها هون بهالضغطة هي هيك تطلع معي البذرة بكل بساطة، وضلت حبة الكرز على حالها. راح ساوي واحدة تانية، شوفوا كيف. أهم شي تضل حبة الكرز على حالها، تعطيكم منظر كتير ظريف بعد ما يستوي. طبعا راح طالع الكمية كلياتها وارجع فرجيكم مراحله. راح ياخد معنا وقت شوي، بس راح تاخدوا مربى كرز تدعولي عليه وتستغنوا عن السوق تماما. شايفين؟ موضوع كتير بسيط. طبعا في طرق كتيرة مثل ما قلنا لكم في البداية عن طريقة تحضير مربى الكرز وغير مربيات، بس دائما بدهم في أغلاط كتير شائعة اللي هي إضافة المي للمربى. لاحظوا معي هذا الكرز هيك صار جاهز عندي ونظفت منه العجوة كلياتها. شايفين مية الكرز اللي طلعت منه؟ المي هي هاي اللي بتعطيكم قوام الكرز المرتب. هلا بدي اضيف لكل كيلو كرز كيلو سكر. طبعا في صبايا ضايفين نص كيلو، في ناس بتقول 700 جرام، بس انا بقولكم بالاخر كل كيلو كرز بده كيلو سكر. بعد ما ضفت السكر بهالشكل هاد، تقليبة خفيفة، وبدي اعيفه اقل شي 7 ساعات، وممكن 12 ساعة، وممكن ليلة كاملة. شايفين كيف عم بقلبه؟ بدي الكرز ما يتهشم معي بهالمرحلة هاي، وراح اغطيه وحطه بمكان بارد. الصبايا اللي ما عندها براد ما عندها مشكلة، فيها تحطه بأي مكان بارد، بس لازم تغطيه. لاحظوا كيف صار يدوب السكر؟ هلا بهالمرحلة هاي راح اتركه، وكل ساعتين او 3 ساعات بعدي وبحركه تحريكة خفيفة هيك لحتى يدوب السكر على الأخير. مثل ما حكينا تقريبا بياخد معكم 7 ساعات أو 12 ساعة أو ليلة كاملة لحتى يدوب السكر على الأخير، وبرجع بكمل مراحله. المرحلة الثانية من تحضير مربى الكرز هي عبارة عن طبخ على النار. طبعا النار لازم تكون هادية. بعد ما تركته تقريبا 12 ساعة وكل ساعتين حرك فيه لحتى داب السكر، أخذت هالنتيجة هاي. هلا بدي فرجيكم إياها كيف، وانتقل للمرحلة الثانية اللي هي طبخه على نار هادية لحتى يتعقد، وإضافة حمض الليمون عليه. شوفوا معي كيف داب السكر. طبعا هذا الغطا ضروري تغطوه مشان ما ينزل فيه أي شيء. أنا كنت كل ساعتين حركه بهالشكل هذا. ملاحظين معي كيف داب بشكل جيد، ما ضل سكر نهائيا، وبنفس الوقت فقى مي. شوفوا التقل تبعه كيف. هلا على الغلي والتعقيد راح يتقل اكثر. راح فضيه بالطنجرة. طنجرة حاولوا تكون ما فيها اثار مي نهائيا عشان ما يعفن معكم مربى الكرز. راح نفضيه بسم الله. لاحظوا معي حبيبات السكر كلها دابت. هلا بدي شغل تحت النار واطبخه على نار هادية. لاحظين ما في حبيبات سكر ابدا. ليش شغلت تحت النار يا ابو ضياء؟ شوفوا النار كيف هادية. تشغيلة النار مشان السكر اللي يضل في قلب الكرز اضمن انه داب. طبعا في حبيبات سكر تعبقوا بقلب الكرز، فلذلك لازم تشغلوا عليه النار وعلى نار هادية، وراح ياخد طريقة طبخ يعني تقريبا فترة ساعة. وانتم بهالوقت هذا بتجهزوا المضربانات هدول، بتشكلوهم صغار كبار اللي بدكم. يعني انا بفضل تعبوا المربى بمضربانات صغيرة. رح نضل نحركه هلا كل شوي طبعا لحتى نضمن انه داب السكر بشكل كامل. وبعد ما يدوب السكر بشكل كامل رح نضيف فوق منه حمض الليمون مشان نمنع التسكير. يعني تقريبا مثل شغل القطر تماما، بس سكر وكرز فقط لا غير. إضافة المي ممنوعة في المرحلة هي نهائيا. يعني مربى الكرز بالتحديد أنا شفت ناس كثيرين حاطين شوية مي، أنا ما بنصحكم تضيفوا مي نهائيا، خلوا ميته اللي فيه. رح نستنى عليه لحتى يغلي، رح فرجيكم مراحله حبة حبة وفرجيكم النتيجة النهائية كيف رح تطلع.
مثل ما قلنا لكم في البداية، الكرز هذا أخذ معي كل كيلو كرز كيلو سكر. طبعا في صبايا كتير مجتهدين بالموضوع هذا وقايلين كيلو الكرز بده 600 جرام أو 500 جرام أو 750 جرام، وفي بعض الصبايا كمان ضايفين مي، يعني طابخينه قطر وحاطين الكرز في قلبه. أنا ما بعرف هاي الطرق منين جايبينها الصراحة، فلذلك بنصحكم تنسوا الطرق كلياتها وتشتغلوا بهالطريقة هي، لأن هي الطريقة الصحيحة اللي بنشتغلها من زمان جدادنا، يعني شيء القديم وبنرجع بنشتغل لكم إياه بأسلوب جديد. هذا هو مربى الكرز. كل كيلو كرز بده كيلو سكر وعصرة حمض ليمون خفيفة أو ملح ليمون، ما عندكم مشكلة. مثل ما انكم ملاحظين معي كل شوي بدي احركه لحتى يعقد على الاخير، وبعد ما يعقد رح فرجيكم كيف رح طبقه. طبعا اجدادنا القديمين وستي وستكم كانوا يشتغلوه على الشمس، يعني بعد ما نخلصوا طبخ نحطه على الشمس يومين ثلاثة على تحريك، وطبعا مغطينه بشاشة لحتى يستوي بشكل كامل. وفي منهم كانوا ما يطبخوه نهائيا على النار، يعني يتركوه على الشمس. بس نحن باسطنبول ما عندنا هالشمس هي، وانتم بتعرفوا شمس اسطنبول دائما تدوم مرضانة مثل ما بتقول ستي، فلذلك عم نطبخه على النار وبنتركه لحتى يعقد. شوفوا معي كيف صار يغلي، حتى ما طلع له شوائب على الوجه نهائيا. يعني في بعض الصبايا قالوا بنلم الشوائب، انا مستغرب انه مستحيل يكون في شوائب، لاني هو مجرد سكر ومتروك ليلة كاملة فداب، وكمان ما في مي. يعني هذا هو، يعني حتى شوائب عشان التسكير ما بيطلع له. المهم بدي اياه ينطبخ هلا، راح ياخذ معي ساعة كاملة تقريبا، واحتمال اكثر من ساعة لحتى اضمن انه تعقد بشكل جيد. شوفوا لي سماكة المي، طبعا هاي بس مية الكرز بدون اضافات مي نهائيا. راح نستنى عليه وبس يجهز راح فرجيكم كيف راح تخزنوه. بعد ساعة كاملة من الطبخ والتحريك على نار هادية، شوفوا القوام اللي اخذته وحبات الكرز متماسكين. هيك صار عندي جاهز، بس في سر راح فرجيكم اياه اليوم وقلكن عليه. كانت حماتي الله يرحمها تعمله، واليوم والدتي كمان وصتني الله يطول بعمرها ويديمها فوق راسي، قالت لي يا ابني بعد ما تخلص طبخ غطيه بشاشية وحط له لقاطات وحطه بالشمس. سألتها ليش يا امي بنحطه بالشمس؟ قالت لي بياخذ طعمه اطيب. فهلا بدنا نروح لبرا نحطه بالشمس. طبعا هيك صار جاهز، بس اللي عنده الشمس يشتغل بالطريقة هاي بيطلع اطيب بكتير. هلا رح احط له شاشيه وفرجيكم كيف رح اعرضه للشمس. هي الطنجره مثل ما انكم ملاحظين غميقه، فلذلك بدي فضيه بهالصحن هذا الازاز. طبعا حاولوا يكون ناشف، ما بصير يكون فيه مي نهائيا، عشان اعرض كل الاطراف للشمس. رح نسمي بسم الله وانتبهوا لا تحرقوا ايديكم ونفضيه. بسم الله. طبعا حراره قويه. فضيناه كلياته، وهلا دور وضعه بالشمس. بس قبل ما نحطه بالشمس حاولوا يكون في عندكم هالشاشية هاي، شايفينها؟ شاشية رقيقة كتير، وهاللقاطات مشان ما ينزل شي بقلبهم، لاني بتعرفوا هو حلو وهلا بيجي نحل المنطقة كله لعنا. شايفين بهالشكل هذا، وسكرنا الحراف كلياتها. وهلا رح ناخدها على الحديقة اللي عنا برا. طبعا انا عندي جنينة، واللي ما عنده جنينة ما في مشكلة، بس يفضل تحطوه بالشمس. يلا لبرا على الجنينة. بسم الله. مثل ما انكم ملاحظين معي هي الشمس حطيته عليها، واخترت هذا الصحن الازاز عشان يعرض الشمس كلياته. راح اتركه لحتى يبرد على الاخير، وبعد المنة عبيه. بعد ما تعرض للشمس مثل ما انكم ملاحظين دخلناه، هلا بدنا نكشف عليه. واهم شيء تشيلوا اليشمة مثل العرسان. بسم الله. شوفوا لي هاي المربايات هذول، شوفوا السماكة، ميته، واللون. راح اصب لكم اياه بصحن ابيض عشان يبين معكم اللون شو هو. شايفين؟ هلا بدي اعبيه مضربانات، وحاولوا المضربانات هي تكون معقمة وما فيها مي ابدا. اهم شيء ما يكون فيها مي. بتحبوا تاكلوه على الفطور بيطلع ولا احلى من هيك. شايفين الحب محلاه، حب نظامي ولا متهشم، وبتحتفظوا فيه سنة كاملة. هلا في صبايا وشباب شاغلينه بمي، انا مستغرب منهم الصراحة، ولهلا بستغرب بقول كيف بحطوا للمربى مي. ما بنصحكم ابدا تحطوا ولا جرام مي للمربى، نصيحة اخوكم ابو ضياء. راح اعبيهم وندوقهم ونعطيكم رأينا فيهم. طلعوا عندي مضربانين، طبعا هذا المضربان بيعمل كيلو،
الغطا لازم يكون جديد، تختموه بهالشكل وتحتفظوا فيه بمكان بارد. تمام، هي أول خطوة. الخطوة الثانية والأهم، أنا وقت كنت عم بعبيهم كنت عم بسحب حبات الكرز وبترك السائل اللي طلع من الكرز والسكر. شايفينه؟ هذا كرز وسائل كرز وسكر، هذا ما راح أعبيه. شايفينه كيف؟ هذا راح أعبيه بمطربان لحاله وساويه شراب. هذا الشراب اللي أغلب الصبايا والشباب اللي بيحبوه جنب المربيات، طبعا هذا بالصيف والمربى للشتوية، فلذلك هاي العصير اتركوه على طرف واستخدموه كل ما جال عندكم ضيف. طعمه ولا أطيب من هيك، وشراب طبيعي. ضيفوه شوية مي مع شوية موز بيطلع ما في ألذ منه. راح أكسر كاسة وفرجيكم كيف راح يطلع. كمان راح أعبيه واحتفظ فيه بالمطربان. شايفين قوامه؟ راح نفضيه مثل ما قلت لكم ونعملكم منه شراب. بسم الله. طبعا فيه شوية حبيبات بس الكمية الأكبر أخذتها مع المربى. شوفوا اللون ما أحلاه. هلا بس أعملكم منه كاسة، شوفوا اللون شقد ظريف. بهذا الفيديو صار في عنا أكثر من شغلة. المهم مربى الكرز صار جاهز، راح ندوقه. شوفوا قوامه. وعندي عصير الكرز مثل ما قلت لكم اللي مسحوب منه الحب، وهدول مضربانات بحتفظ فيهم. أهم شيء مربى الكرز ما يكون فيه طعم حموضة أبدا. هذا الموضوع انتبهوا عليه كتير لأني بعدين بيحمض معكم. الحبة هي قطعة من العسل الصراحة. وبما أنه الدنيا صيف عملنا لكم هالعصير هذا كمان ندوقه ونعطيكم رأينا فيه. بإذن الله تعالى راح تدعوا لي على الوصفة هاي. أغلب الصبايا والشباب حكيت في البداية بيشتغلوا بأكثر من طريقة وأكثر من عيار، فبنصحكم بالطريقة هاي لأن هي الطريقة الأصلية القديمة. لهون كان معكم الشيف ضياء الدسوقي. هذا اللايك كتير أساسي، ولا تنسونا من صالح دعائكم، وانتظرونا بالفيديوهات الجاية بمربيات كتير متنوعة.